الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، وبعد. حديثنا اليوم عن الصوامة القوامة والستر الرفيع، وهي التي حفظ القرآن الكريم في بيتها بعد جمعه في عهد أبي بكر الصديق رضي الله عنه. إنها أم المؤمنين حفصة بنت عمر بن الخطاب، أبوها عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وأمها زينب بنت مظعون أخت عثمان بن مظعون، وأخوها عبد الله بن عمر رضي الله عنهم جميعا. ولدت السيدة حفصة قبل المبعث ب5 سنين، حينما كانت قريش تبني الكعبة. تعلمت القراءة والكتابة في صغرها، وأسلمت مع السابقين بعد إسلام أبيها عمر بن الخطاب رضي الله عنه. وكانت قبل أن يتزوجها النبي صلى الله عليه وسلم متزوجة بخنيس بن حذافة، وكان ممن هاجر الهجرتين، هجرة الحبشة الأولى والهجرة إلى المدينة، وشهد بدرا، ومات بالمدينة بعد غزوة أحد. فتأيمت حفصة، ولما انقضت عدتها عرضها أبوها على أبي بكر فلم يجبه بشيء، ثم عرضها على عثمان فقال له: قد بدا لي ألا أتزوج اليوم. فوجد عليهما وانكسر، وشكى حاله إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: يتزوج حفصة من هو خير من عثمان، ويتزوج عثمان من هي خير من حفصة. ثم خطبها النبي صلى الله عليه وسلم فزوجه عمر. وزوج رسول الله صلى الله عليه وسلم عثمان بابنته رقية بعد وفاة أختها أم كلثوم. ولما أن زوجها عمر لقيه أبو بكر فاعتذر وقال: لا تجد علي، فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان قد ذكر حفصة، فلم أكن لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم. تزوجها النبي صلى الله عليه وسلم في السنة 3 من الهجرة بعد زواجه من السيدة عائشة رضي الله عنها. قالت عائشة: حفصة هي التي كانت تساميني من أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني تعادلني وتضاهيني في الحظوة والمنزلة الرفيعة، ولهذا كان بينهما شيء من الغيرة، لكن سرعان ما جمعتهما الغيرة الشديدة على النبي صلى الله عليه وسلم أن يتواطأ على غيرهن من أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يعامل أزواجه بلطف ولين وحلم وعفو، مراعيا في ذلك طبائع النساء. وكان أبوها عمر بن الخطاب رضي الله عنه يحذرها كثيرا من خطورة هذه الغيرة والاغترار بمنزلتها من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال رضي الله عنه: تغضبت يوما على امرأتي فإذا هي تراجعني، فأنكرت أن تراجعني، فقالت: ما تنكر أن أراجعك؟ فوالله إن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم ليراجعنه وتهجره إحداهن اليوم إلى الليل. فانطلقت فدخلت على حفصة فقلت: أتراجعين رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقالت: نعم. فقلت: أتهجره إحداكن اليوم إلى الليل؟ قالت: نعم. قلت: قد خاب من فعل ذلك منكن وخسر. أفتأمن إحداكن أن يغضب الله عليها لغضب رسوله صلى الله عليه وسلم، فإذا هي قد هلكت؟ لا تراجعي رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا تسأليه شيئا، وسليني ما بدا لك. ولما زاد هذا الأمر عن الحد غضب النبي صلى الله عليه وسلم منهن، واعتزلهن شهرا كاملا، حتى شاع أن النبي صلى الله عليه وسلم طلق نساءه. فذهب عمر بن الخطاب رضي الله عنه مسرعا إلى ابنته حفصة وعنفها تعنيفا شديدا حتى بكت. ثم تبين أن النبي صلى الله عليه وسلم إنما خطر له ذلك
فجاءه جبريل وقال له: لا تطلق حفصة فإنها صوامة قوامة وإنها زوجتك في الجنة. ولم يأتي هذا الوصف إلا لأنها كانت كثيرة الصوم قليلا ما تفطر، دائمة القيام بالليل قليلا ما تنام، ثم عاشت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي كنفه تسارع في رضاه ويسارع في رضاها، إلى أن لحق بالرفيق الأعلى، فصبرت على ألم الفراق بأمل اللحاق. ولما تولى أبو بكر الصديق خلافة المسلمين ومات من مات من حفظة القرآن في حروب الردة، بدا له أن يجمع صحائف القرآن وضم بعضها إلى بعض ثم حفظه مجموعا، فوقع اختياره على بيت حفصة ليحفظه عندها. وإنه لشرف عظيم وفخر ممتد إلى يوم الدين وتكريم من رب العالمين للصوامة القوامة حفصة أم المؤمنين رضي الله عنها وأرضاها. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.